مرحبا بك سيد الرئيس في بلادنا. الله يحمي تونس، ربي يحمينا جميع الجزائر ويحمي تونس ويرفع كريمة الحق وسننتصر إن شاء الله. قلوبنا دائما مع الشعب التونسي مع أخي قيس. نعم تونس، شوف تونس تتأثر بكل شيء وما تسقطش، لذا تونس تسقط إن شاء الله. تونس دائما واقفة، دائما واقفة، الجزائر دائما واقفة.